نحن هلا رح نفوت على مغاره. اوكي، نحن هون بنستعمل كاسك غير يلي انت بتستعملها. هيدي كاسك بنحط عليها الليد ضوء العادي. هيدي كاسك خصوصي للمغاره. بنحط هون كيو فولكانيك، حجر بركاني. هيدا الكيو بس لما نحط له مي من فوق، اوكي، بيعطينا غاز، بيعمل رياكسيون شيميك بيعطينا غاز. هيدا الغاز اسمه غاز اسيتيلين. بس لما يعمل هالرياكسيون بيطلع هيدا الغاز بالتويو، بنعطيه نحن اتنسال صغيره بيعطينا فلام. هيدي الفلام جوا رح تشوفوها اكبر، بتعطينا ديامتر ضوء، بتضوي كل المغاره. المغاره نحن مش مضويينها مثل جعيتا ومثل هودي، نحن عم نستكشفها للكيف. فرح تشوفوا ضوء اقوى شوي من ضوءكم، وبيعطينا شويه حراره. في حال سقعوا ايديكم فيكم تمسكوا العريان هيدي وتدفوا ايديكم فيها. واذا انديكاتور للاكسجين، اذا شي مطرح نحن فايتين على مغاره ومش مستكشفينها قبل، ما بنعرف اذا فيها اكسجين ولا لا، تطفي النار. لانه النار لتولع بدها كومبوستيبل، شي يولع، بدها اتنسل وبدها اكسجين. اذا عنصر واحد مفقود بتنطفي. فبالمغاره اذا الاكسجين انقطع بنعرف هيدا انديكاتور له. بالعقوره فينا نعمل اكثر من 15 اكتيفيتي، منهم الاسكالاد يلي هي بتعربش على الفلاذ من تحت لفوق، الرابيل يلي بتنزل الفلاذ من فوق لتحت، زيب لاين او تيرولين يلي بينزلوا بوان ا عاليه وبوان بي واطيه بشكل كثير سريع، الكيف يلي نحن رح نفوت عليها، تير الارك يلي موجود هون، الهايكينج، في تراجيات هايكينج بقلب العقوره ما معقوله، ان كان من درب الجبل يلي عاملينه ولا التراجيات اللي نحن رح نمشي واحد منها هلا مثل سيدة الحبس. هالدرج اللي فرجيناك اياه فوق، كنيسه موصوله ببعضها من الستاتيو الموجود فوق للكنيسه لتحت ب 700 درجه، كثير حلوه. رح كمان نمشيها تراجيه حلوه. ما معقول العقوله يعني قد ما نحكي قليل. إيريس تعرفوا للبنان؟ قربوا شوي بليز. بدنا ننتبه بس كيف عم ندعس، اجرنا اذا جوا كانت عم بتزحط شوي رح نثبتها مش فوق على الصخره، من فوق على كعب الصخره على طول. على طول اجرنا لازم تكون ثابته بين الصخور، لانه منا الطريق مزفتينها او مبلطينها او صبينا بيتون، طريق طبيعه مثل ما هي. للكيف بننطر شوي للبيبي هيك تتاقلم مع هالضوء الجديد اللي فايتين عليها. نحن هون اوبسكوريتي توتال، عتمه كامله. كيف بنعرف؟ نحن اذا فايتين على محل مثل اوضه النوم وطفينا الاضويه كلها وسكرنا الشبابيك، بنضل نقدر نشوف ايدنا، لانه درجه الضوء جوا ما بتكون زيرو. الضوء بينقاس باللوكس، كيف الديستانس بالمتر، الضوء باللوكس. هون بالمغاره دائما زيرو لوكس، على طول بتحطوا ايدكم قدام وجهكم ما رح تشوفوها. فعلى طول بالكيف لازم يكون معنا قصص برو، على طول معنا اضوية زيادة في حال انطفى ضوء لنقدر نرجع نظهر. يلا هون انطر انتبه كيف عم بدعس انا اجري هون ثابتة. شو شغلوا ماشي حالك؟ ليكو نحن هلا وين وقفنا؟ إذا بنطلع على شمالنا رح بنشوف الفوطة يلي فتنا منها، ليكو الضوء أنجا مبين هونيك على الآخر. إذا بنروح شمال بنروح على ليفل، وإذا بنروح يمين بنروح على ليفل. من هيك بالمغارة كتير مهم يكون معكم جيل، ممنوع حدا يفوت على مغارة ما بيعرفها، لأنه يمكن ما يقدر يظهر منها، وفعلا مش إنه حكي، إذا مغارة كبيرة مثل هي يمكن ما يقدر. هيدا النيفو إذا فتنا منه على اليمين ما بنقدر نظهر من هيدا المطرح، رح نظهر من غير محل. هيدا الفوا 1 و 3 نحن مقسمين على ثلاث فوايات، هيدا نيفو 2، هون عندنا الان وباخر الان في 3. 3 بصير بدنا نعمل كلايمبينج بقلبها واسكالاد بقلبها. هيدا بنروح ونرجع منه على نفس التراجي، هيدا بنطلع من غير محل. فنحن رح نروح شمال لنكتشف الليفل 1 ونشوف باخرها الليفل 3. من هون اهلي عم نطلع. طلعوا فوق في قصص عم بتلمع على ضوءكم انتم، بتشوفوا هيك في شيء عم بيلمع تقريبا تلميع، مش بعده ما نزل ولا طلع. انتبهت انطوني؟ اذا بتضوي هيك شمالك بتشوفوا اكثر على ضوءك. شفت هيدي اللمعه؟ هيدي اسمها اورجانايت. هيدا الاورجانايت هي يلي بتبلش تكون شيء اسمه ستالاكتيت وستالاجميت، الهوابط والصواعد. هلا رح نحكي عنهم كيف يتكونوا وشو بيفيدوا بقلب هيدي الكيك، بس هن ببلشوا كلهم من الاورجانايت. اوكي ليك، ونحن هون وصلنا على هول نحن بنسميها شامبر فيد، طلعوا فيها كانه اوضه في لها سقف. هيدا السقف في سيولات بقلبه فوق ليكو.
هيدي وحده مثلا، اوكي، بتبلش تخلي المي تنزل منها. نحن بقلب جبل يلي فتنا فيه، والمي عم تنزل حامله معها كثير كالكال، رح توصل على فسخ مثل هيدا بقلب هيدا السقف، وتنزل منه رح تبلش تكون شيء اسمه ستالاكتيت. ستالاكتيت اون تي كي تومب، وستالاجميت اون ام كي مونت. شو الفرق بيناتهم؟ الستالاكتيت بتكون فاضيه مثل الشاليمون، فاضيه بقلبها، وبتنزل المي فيها من فوق لتحت، بيبقى الكالكال داير مدار وبتكفي نقطه المي لتحت. سنه بعد سنه بتعطينا شيء اسمه ستالاكتيت. هون رح نشوفه عدد كثير صغير، طلع هون رح تشوفوهم صغار. هيدي غير شيء، لما تنزل هالستالاكتيت بتدق بالستالاجميت بتعطينا شيء اسمه كولون. ليكوا كيف شكلهم. والمي بتكفي تنزل رح تعطينا شكل درا شرشف. كولون ودرا بيعطونا شيء اسمه درابو، فلاج. لشو هذا درابو؟ نحن اذا فايتين على مغنى مثل هيدي مش ما بنعرفها، والمي رح تيجي تاخذ هون معها كل شيء بالشتاء وبالربيع. فاذا في صخره، اذا حطينا شمعة، اذا حطينا سبراي، كله رح يروح. ما في شيء بضل ثابت بالكيف الا هيدا درابو. بفوت نحن قلنا فتنا 30 متر على الشمال، في عنا درابو هيدا شكله، وبنرسمه من ايده لنرسم ماب نقدر نظهر من هالمغاره بلا ما يصير صرنا شيء. هيدا ثابت، وهيدا كمان ثابت. شو بيشبه؟ القرنبيطه. شو فلور نحن بنسميها شو فلور هون بالمغاره. بتنزل نقطه المي من فوق، تضرب هون بالطرطش، تعطينا دبتيت قتلات، كل وحده حامله معها نتفه كالكال، تتكون كل وحده من هيدول. كل وحده من هيدول لتبلش توسع وتكبر بدها اكثر من 50 سنه بهيدا الميليو هون. الستالاكتيت هون بهيدا الميليو كمان، لانه كميه المي اقل من جوا اطول. وبعد في شغله كمان ثابته نتكل عليها لنقدر نظهر، هي هيدي الشيء مرميت. انطوني لازم يعرف مرميت، طنجره، شكلها طنجره 100%. ليكوا كيف شكلها سيلندريك. هيدي المي بتعملها، تنزل هالمي من هون عم تبرم، عم تعطينا شكل السيكلون او عم تحفر منها، فيها حجره بقلبها. هيدي الحجره عم تصير تاكل منها للصخره شوي شوي بالديامتر بالبروفوندور. بدها اكثر من 100 سنه لنحن نشوفها فرقت. يعني إلي انا 22 سنه بفوت انجأ فرقت هيدي المرميت من وقت ما بلشت فوت لهلا. فجوا رح بتشوفوها مليانه مي. على ضوءكم انتم ما ببين هالمي، ممكن تدعسوا فيها وما تعرفوا. فرح نكفي. هيدي كمان المي حفتها، تبرم المي هون كل الشتويه وبتبلش تاكل من هيدي. وليكوا كيف عامله هالمرميت الكبيره، مرميت مقلوبه. يلا نحن وصلنا على شامبر بقلب هيدي المغاره، الرطوبه فيها كثير قليله. اجى الشوف سوري وعملها، او الوطواط عملها بيته. طلعوا فوق رح بتشوفوا ابيض واسود، وفي هيك مبروم صغير، هيك كانه فخت صغير بالسقف. رح يجي الوطواط شوف سوري يعلق اجريه فيهم لفوق وراسه لتحت، وبيتعلقوا كلهم مثل الكون، مثل الطريا، وبيعملوا الدشيه تبعهم هون. هن بياكلوا احسن فواكه واحسن خضره، وبيجوا بيعملوا الدشيه تبعهم هون. الدشيه تبعهم اسمه جوانو. هيدا الجوانو بيستعملوه بكثير قصص، بيستعملوه بصناعه البلاكسي، بيستعملوه بالادويه الخاصه بالنار لانه في كثير فيتامين، وكمان ممكن يتاكل اذا في روسات، سوب او جوانو. اذا واحد عنده الروسات مش هيك ياكله لانه توكسيك، في ياكله. وبلشوا يجمعوا كونتيتي كثير كبيره منه ليطلعوا منه غاز، بس منه هالقد افيكاس لانه بده كميات هيوج ليطلعوا شوي. هون هيدي الشامب اذا بتشوفوها كلها مي، على ضوء انا طلع تبعتوا المي قد كبيره، على ضوء انا ممكن تشوفوها، على ضوءكم انتم صعبه. فرح نمشي نحن على جنب كرمال هول المرميت المليانين مي نطبس فيهم باجرين. يلا هيك انطوني عم شفنا اذا المرميت فيها مي قبل ما يلف فيها، بقلنا اذا فيها ولا لا. فاضيه ممكن؟ فاضيه انطوني ايه؟ في شيء في شيء متر فيها مي؟ قد ما المي بتنزل بفلتراسيون هون مش معقول شرقية، شفت عم دور عنها كيف؟ مش معقول شرقية، ما بتبين ما ابدا. بتعرف انه فيها مي الا هلا. لا ليك عم تنقط شيء من فوق عم تعطي عليها.
بس جوا بوحدات هيك صافيين ابدا ما بتعرف انه فيها مي. فمن هيدي هون نحن في فرجيك الليفل 2 تحت. نحن قلنا بنايه 3 طوابق كانه نحن بقلبها، ليفل نحن بالنص، في ليفل تحتنا وفي ليفل فوقنا. رح نفرجيكم الليفل يلي تحتنا من هون. هيك نظره سريعه بلا ما ننزل عليه. انتبه راسك هون. رح جرب ضوي لك لفرجيك الطابق التحتاني، صعب يبين على النظر. هذا بنفوت له من تاني ميل. من تاني ميل اللي قلنا بنظهر منه من غير محل، يعني بنفوت من هونيك بنظهر من برا. يعني كم سنه صار لك تجي اكتشفتوا كل هالتفاصيل؟ إلي 22 سنة تقريبا، بس نحن اكتشفناها بالاول، يعني اكتشفنا هالقصص بالاول وصرنا نطورها ونكتشف غيرها. بس هودي اللي من المكتشفين مكتشفين تقريبا من الستينات. اجت بعثة فرنسية هي بلشت هون، ونحن تقريبا بال 98 فتنا معها. فتنا تقريبا 7 ايام بقلب هيدا الكيف، ضلينا بقلبها 7 ايام، 3 ايام روحت 3 ايام ونص رجعت. ما قدرنا نظهر من تاني محل، قدرنا نكون فوق البقاع، فوق نقطة بالبقاع محددة، بس ما قدرنا نعرف وينها من برا، رجعنا ظهرنا من نفس المحل. كيف المغارة بتتكون؟ اوكي؟ نحن وصلنا لهون حكينا جوا عن درابو، كيف يتكون هالدرابو وكيف هالدرا بضل ينزل من فوق لتحت. ليكو الستلاكتيت هون بلشنا نشوفهم كميتهم اكثر شوي، لانه كمية المي بلشت تكتر. وحياة الستلاكتيت معلقة بالمي. قديش نحن عندنا مي قديش هالستلاكتيت ممكن تكبر اكثر. يعني بالمغاور الاوطى منا تنزل هالمي 6 7 اشهر، هون بتنزل 4 اشهر، تحت بنلاقي ستلاكتيت اطول، بس جوا رح بنشوف ستلاكتيت هيوج. الا نحن بتنزل هالستلاكتيت بتسكر، بتعطينا شيء اسمه كولون. هيك هون كانت مسكره على يمين ولا ما كنا نعرف انه هون في مغاره لجوا، سكرت وعملت دراب. ليكوا هذا الدرام وين ببلش من فوق لتحت. اذا كل سنتيمتر بياخذ 50 سنه ليتكون، تخيلوا هيدا عمرها طبقه فوق طبقه، ملايين من السنين. يعني صعب كثير نتكهن على القد قد عمرها الكيف، ولكن عمرها بالملايين. فسكرت هيدي المي بعدها عم تنزل، عملت بسان كبير بيعطي ضغط، بتنقي اضعف مطرح المي تكسره وتظهر منه. بس لما تظهر المي لبرا نحن بصير في عندنا كيف. يعني ممكن هون تكسرها هيدي تاخذنا على غير محل، ونحن ما فينا نكسر، يعني ما بنعرف وين نظهر. ليك كيف كسرتها هون، صار فينا نحن نفوت 6 كيلومتر بعد لجوا من بعد ما كسرت هيدي. ليكوا الالوان طلع بالالوان رح بنشوف اسود، شيء مايل للاسود اللي هو مغنيسيوم. المغنيسيوم بس لما يظهر من الارض بيظهر بلون الاسود. الاحمر هو فار، الفار بيعمل اوكسيداسيون بس لما يوصل على شامبر فيد مثل هيدي ويحتك بالهواء بيعطينا لون الصدى. والليجند الاسطوره بتقول انه كل سنه نهر ابراهيم بيتحول للون الاحمر تخليدا لذكرى ادونيس. هلا رح اخبركم جوا ليش وكيف وشو هي هالاسطوره هيدي. واللون الابيض هو كالكير ومي، يعني صرنا عارفين فيها اكسجين، فيها مغنيسيوم، فيها كالكير، وفيها هواء وفيها مي. يعني هلا هود اللي صرنا نحن مكتشفينهم حديث هلا. هيدي الشامبر هلا فايتين عليها بتاعت اسمها كاتدرال داريس. بيبقوا للمي عشاء سري حسب بيا مثل فولتا بريك بنشوفهم العشاء السري وعم نفوت. هلا رح نوصل على الكاتدرال. ما بعرف اذا عم تقشعوا او لا، او اذا بعد ما حكيت انا وياكم خبركم نحن وين. فيني اخبركم انه اكسبيرينس بتاخذ العقل. هلا اهم شيء واحد ما يكون يخاف من العتمه، يكون ناوي يطرطش حاله مي ويصير يجري مي شوي. بس another perspective of تكتشفوا لبنان وتحبوا لبنان وتشوفوا نحن شو عنا غنى وشو عنا اشياء. جعيتها اكيد كلها بيتون على قويين وحديد وكتير مضويه. هون عم بتشوفوا الطبيعه كيف مع حالها عم تشتغل، وفينا ناخذ دقيقه صمت وتسمعوا صوت الطبيعه. منكفي. وصلنا على الكاتدرائيه. شو هاي؟ حريصه.
عم نجرب نضوي. لا كاتدرالي. امبرسيف. هون الكاتدرال، هيدا الريدو، نحن بنقول ريدو داريس. كيف هو ريدو؟ ليك التخت تحت كان هو التخت تحت. انتبه هون. شو؟ ايه هون بتضحك شوي هيك. ايه بتضحك عندك هون، شوف لهيك. شو هالعظمة؟ نحن هون وصلنا لاخر ليفل 1. ليفل 1 هون بنوصل لاخرها، فوق بنوصل بنطلع على التروا. ليكوا فوق اذا بندور كلنا لفوق رح بتشوفوا في كانه باب، بس هيدا ما فينا نطلع له لنعربش ونفوت جوا. في بيسين كبير هيوج قد 2 اولمبيك تقريبا. وفي مسافه بس صعب كثير لنا نحن بهال لابسينه انه نفوت. طلعوا هالميل رح بتبلشوا تشوفوا هالطبيعه كيف عم تتكون وكيف المغاره. هون عندنا سامبل 100%. ليكوا الكولون كيف عم يتكون، دقه ستلاكتيت بستلاجميت وسكروا على بعضهم والدرا بعده عم بينزل. هون صورة طبق الأصل عن هالشيء، إذا بتطلع رح بتشوفوا كيف. هلا بعدين رح ينزل هذا الدرابو يسكرها جوا، رح يصير في عنا مغارة نحن ما معنا خبر، وهيك بتتكون الكيف. هون على اليمين رح بتشوفوا أشكال كثيرة. ليكوا شكل الميدوز قنديل البحر. هون هالميل شكله مثل الميدوز. هون شكل ستاتيو. هيك هذا ستاتيو ببلش من فوق لتحت. إذا بنقرب رح نصور هون مي، انتبهوا. شفتوا الألفان؟ حديد، هيدا لون بالون، هيدا الحديد. هيك هون رح بنشوف شكل الميدوز قنديل البحر، وهيدا الفار اللي قلنا نحن بس لما يظهر من الأرض. ليكوا هون الكالكير كيف لونه، ليكوا الفار كيف بيجي على روج بريك بيظهر من الأرض بيعمل أوكسيداسيون. هيدي المي بتحملها، هيدي الفار بتحملها مع المي على نهر إبراهيم. في أسطورة بتقول إنه هيدي المغارة اسمها رواس على اسم إله اسمه أرس، كان عايش بهيدا الكيف. هي أسطورة أكيد. وأفروديت كانت عايشة بمغارة أفقا، وأدونيس كان يطلع يتصيد بنهر إبراهيم. بنهار بيتحول أرس لسانجلية وبيقتلوا لأدونيس بنهر إبراهيم. وبيقولوا كل سنة تخليدا لذكرى أدون بتتحول المي للروج لدم. فهي هالفار اللي حملته معها تاخدها معها المي لتحت وبتحول لون المي للون رح هون نعمل اكسبيرينس ثاني. اول شيء رح نطفي كل وجود. بليز دقفي، بليز دقفي. مثل البحر الميت. ما معقول، احسن في كثير فيتامين كلام. ليه؟ كلها هيك هيدا. يلا حط على وجهك. اكسبيرينس بتعقد. من 17 درجة جوا نطلع على حرارة عادية، وبتشوفوا انه هيدي المغارة من كتير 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 زمان موجودة. نحن ظاهرين بتشوفوا اجران قديمة جدودنا حافرينها. amazing. كانوا عاملينها معصرة هيدي هون كانوا عاملينها معصرة لا يعملوا منها نبيت. كانت كلها كروم عنب تحتنا، يعصروا هيدا العنب هون. ليكوا كيف عاملين، رح نفرجيكم الحروف. ليكوا هيدا الحرف اللي هون، وليكوا هيدا الحرف اللي هون. اوكي، هيدا الحرف يعصروا العنب هون، ينزل الزوم العنب بقلب هيدول الجرنين، يتصفوا يكفوا طريقهم لقلب هوديك 6 جران. بس لما يتصفوا على الاخر يعملوا منهم هالنبيت. هالنبيت يتخزن جوا بقلب الكيف على درجة حرارة. بكفوا من هون لتحت، وبكفوا لتحت. كل هلا يفلتروا هيدي العصير تبع النبيت ليقدروا يعملوا منه نبيت.